السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي للجميع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البنات، بغيت نشارك معكم شوية الكفته. عندي شوية الكفتة هنايا، غادي نديرها مع البصله بحال شكل مشويه. هنايا قطعت واحد البصله كلها، عندي بصله غادي نديرها ان شاء الله كما شفتوا. هانتوما هنا هاد البصله راه كلها درتها باش ندير ان شاء الله فوق منها الكفته. نلوي الكفتة ونديرها، راه نديري شوية الزيت البلدية معها، مع دايرة فيها السمن، عجناها بالسمن ودرت فيها العطريه. نديري شوية الزيت بلديه بحال هكا ونصوتيها بها ان شاء الله. دابا غادي نشعل عليها النار باش ندير هذيك الكفتة نلويها. دابا غادي نشعل ان شاء الله العافية كما شفتوا، نشعل عليها العافية هكا حتى تبدا تتقلى، وندير لها شوية الملحة. واخا هو الملحة راه دايرة السمن مالح، ما بغيتش نكثر الملحة. البنات عندي هنا شوية الملحة، اي شوية مع دايرة السمن ما بغيتش نكثرو. البنات كما شفتوا هاد الكفتة راه بدات تطيح، ما شفتوها هكا بحال مشوية، بحال الشواه، مع درت فيها شوية الزيت والملحه وصافي. غنخليها هكا تتقلى على نار مهيله. دابا ندوز للكفته. دابا غادي نديرهم ان شاء الله شكل خبيزات. درت لها هنايا العطريه والبصله والربيع. دابا ندير لهم هكا شكل خبيزات هانتوما، وعجنتها بالسمن، وراني دايرة نار مهيله في هذيك المقله. تنشكلهم كلهم كويرات بحال هكا ان شاء الله. منين نكمل ان شاء الله راه غادي نتلاقى معكم. ندير شكل بحال مشوية بلا ما نشعل الفافه، نديرها قليله هكايا عافية عليها. بعد ما نكمل ان شاء الله غتشوفوا البنات. نتوما شوفوا دار شكل بحال تنشويها على ديك البصله. دابا نقلبها باش ما تحرقش معايا. البصله حتى هي داك السمن ديالها اللي دايرة ليها تبارك الله بقات مزيان، بحال دايرة في شوية ديال الفاخر. انا كيعجبني شوية اي حاجة كتعجبني تكون شوية على الكبده وعلى اللحم والكفته. هانتوما ديك البصله نحيدها بحال هكا ونقلبهم كاملين. تبارك الله راه كتجي فيها واحد المذاق غزال بحال كاينه في الفاخر. ضروري الناس اي واحد راه كيبغي شوية. ما شعلتش الفاخر، ندير لها هكايا خبيزات مع البصله، كيجي واحد الشكل تبارك الله رائع. قلبتهم كلهم تبارك الله. ايوا نخليهم حتى يطيبوا ان شاء الله وغادي نتلاقى معاكم. هانتوما تبارك الرحمن ما شاء الله. غنخليها تطيب مزيان. ايوا ان شاء الله نتلاقى معكم. راه العافية مهيله بزاف. هانتوما هنا تبارك الله خدات واحد اللوين مذهب ما شاء الله الرحمن، بحال كاينه على الفاخر. هانتوما تبارك الرحمن ما شاء الله تكون طيبة على الفاخر. هاد البصله كنديرها هكا على جنب وصافي. دابا طابت الكفتة، ما خداتش معايا وقت بزاف، غادي نطفي عليها ان شاء الله ونرجع معاكم. البنات هذاك السمن فاش طابت الكفتة غادي ان شاء الله ندير فيها مطيشه هكا. هانتوما هنا نحط الفلفله في هاد البلاصة. اللي خاوية كاين فيها فراغ. ها كنحط هنايا الفلفله وهنايا البليصات اللي خاويين عاود ندير فيهم مطيشه، كيديروك بحال مشويين. صافي ونخليهم على جنب. غادي ندير لهم حتى هما شوية الملحة كما شفتوا هكا، شوية الملحة ماشي بزاف، مع داك التمر تبارك الله راه قاضي الغرض. ندير لهم هكا شوية قبيصه ديال الفلفل الاسود، ندردرو عليهم بحال هكا. دابا غادي نخليهم يطيبوا بحال كاينين في الشوايه. هكا نقلبها مطيشه بحال كاينه في الشوايه على الطاقة. غير هذاك السمن ما بغيتش ندير لا زيت لا والو ان شاء الله، باش عجنتو كفته ما الكفتة راه ما فيهاش الشحمه، كفته عادية. هنا ان شاء الله هادي الفلفله حتى هي نقلبها. نخليها تتقلى ان شاء الله، نرجع معاكم. البنات هذيك مطيشه دابا راه طابت، غنحطها هنا على جنب ان شاء الله. ما شاء الرحمن غلات غزاله طايبه مزيان هكا. كنكمل هذيك مطيشه ان شاء الله ديالي. هانتوما راه طابت مطيشه تبارك الله، بقات الفلفله خاصها واحد شوية، غادي ان شاء الله نبقى معها حتى طيب. ما درتش فيها كاع نهائيا الزيت ما درتوش في داك السمن فاش طابت الكفتة، وهادي طابت فيها مطيشه ان شاء الله غادي تطيب فيه الفلفله. دابا ان شاء الله راني ساليت، طيبت هذيك الكفتة راه طابت الفلفله، طابت مطيشه ما شاء الرحمن. هذيك البصيله ديالها هاني هبطتها هنايا. هانتوما كما شفتوا، سمحوا لي على الصوت ديال الريح، راه كاينه واحد العجاج ما شاء الله تيطير، الله يجيب السلامة. اللي بقى معايا حتى لهنا نقول لك اخويا او اختي جزاكم الله خير، خلوا لي واحد البصيمه وديروا لي شي تعليق يكون زوين، فضلا منكم ليس امرا، وشكرا وتحياتي للجميع. دابا شوفوا كيف جات، غنوريها لكم عن قرب. هانتوما ما شاء الله جاتك بحال كاينه في الفاخر. هانتوما تبارك الله. ودرت عليهم شوية الكمونه، سمحوا لي ما شفتوهمش معايا ملي درت الكمونه، درت عليهم غير من الفوق. هانتوما انا تيعجبني نطيب شي حاجة على الفاخر، ولكن حيت كاينه العجاج ما يمكنش ليا نديرو في فم الباب، تنشوي انا في فم الباب ديال الفصيل، وسمحوا لي. وهذا هو الشكل النهائي. ايوا اللي بقى معايا حتى لهنا نقول لكم فضلا ليس امرا، ديروا لي ديك البصيمه وجزاكم الله خير.